السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي على خير وبخير. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، والله يبرد علينا في هذه الحرارة هذه. ان شاء الله ربي يبرد علينا ويشوف من حالنا. هذا مكان. اليوم غنشارك معكم واحد الكواليس ديال واحد الفيديو، ما عندي ما نقول لكم. ايوا جيت هنا ندير la glace ديال اللي بالكابوتشينو. كتطلعي الكابوتشينو وكتولي تخلطيه مع la glace باش تطلعيه. ايوا المهم درت هنايا السكر ودرت نيسكافي ودرت الماء قد قد، راكم عارفين كديروا. ايوا جيت نخدم الطراب، قال لي خدمي انتي. حلف يا البنات ما يخدم. ايوا قلت له والله ما تفشلني، المهم انا غادي ندير la glace اليوم باي وجه كان. ايوا درت المهم هذيك هذا وليت درتها في واحد القرعة وخدمتها غير بيدي، بقيت كان ممكن هذا تخدمتها و la glace طلعته هنايا، واخا ما طلعش في الحقيقة بالطريقة اللي كان خاصو يطلع، وانما المهم قلت اليوم باي وجه كان. زعما هذيك الماكينة غير حبسات، مع انها كانت خدامه، ما طاحت ما حتى شي حاجه. راني فايته بعدا صورت واحد الفيديو كنت درتها بها، ودرتها مور داك الفيديو، درتها عاود في واحد ال glace وما صورتوش، وكانت خدامه. سبحان الله العظيم. ايوا قلت لها المهم ما بغيتيش تخدمي على خاطرك، المهم انا راكي ما غتفشلينيش، الفيديو غنديرو صافي. هنايا المهم درت هذيك هذا طلعت هنايا هذا راه طلعتها. المهم ما خدمتهاش بزاف باش تطلع، حيت هادو القراعي ديال الزجاج ما تيخدمولكش بحال القراعي ديال الميكا ديال الماء، دوك الصغار هادوك ديال الماء كيكونوا خفاف دغيا كتطلع فيها. هادو ديال الزجاج شي شوية تتكون صعبة الامور. المهم قضيت باش ما كان، حيت ما عنديش دوك القراعي ديال الماء صغار. صافي المهم هنايا خلطتها في هاد هذا وزدت لها هاد الدانيت. المهم درت ال glace ديال ماشي المعاكز، شي حاجة فوت المعاكز، وديال الضد، زعما ديال الضد ديال ديك الماكينة اللي ما بغاتش تخدم ليا اليوم، عرفتش مالها. ايوا صافي المهم هنايا خلطت هذاك الدانيت، وهنايا هاد اوريو هذا دقدقتو وفرشختو ولحتو فيها صافي، وخلطت كلشي وغنديرها في واحد الطاسه. وانا كنت ناوية على فشكل غندير هاد ال glace، كنت غنديرو في داك الاطار الدائري وكنت غنحلق عليه وغنزوقو ساعة ما كتبش. المهم هنايا راني خويتو في هاد الطاسه ما كتبش، ولكن قلت المهم صافي نويت نصور غنصور. هذا هو الكواليس ديال التصوير اللي الناس ما عارفين شنو كيطرا ما بعد التصوير، يعني الناس كيشوفوا غير الحاجة المزيانه المقاده. هادو هما الكواليس ديال تجي تخدمي شي حاجة وما تلقيش باش تخدمي. المهم هنايا صافي راني غير هذا. المهم دقتو في الحقيقة جا زوين، جا بنين مع داك القهوة، مع هذا فيه المذاق ديال القهوة وفيه المذاق ديال داك الكاطو ديال هذاك اوريو. المهم جا زوين، جربوه.